كيفاش ياكل، كيفاش يلبس، كيفاش ولهذا بعض المصطلح جديد هذايا، تحوس انت على الترفه، لا تقلق، لا تقلق. انا لي اخويا العزيز الشيخ رشيد ربي يحفظه ويبارك في عمره، نهار هم ما يعرفوش الشيخ رشيد، وما تعرفوش الشيخ رشيد عطا الله، تعرفوش عندنا 30 سنة اللور ولا هادو اللي قالوا فيه لا تقلق، جازت عليكم لا تقلق ولا ما جازتش؟ ما شافوش ال soleil هنا، توشيمه لهنا وتوشيمه في رجلو. ما يعرفوش رشيد زمان، ما يعرفوش رشيد الهزي، ما يعرفوش. علاش الانسان من ذاك يتسقم مليحة وماشي مليحة؟ فهمتني؟ خاش لي يتسقم بعدك هذاك اللي جا جديد يحقرو، يقول لك هذا بابلي ما كان والو، هو كان يطير مع الطيور، فهمتني؟ لكن معليش، جزاه الله خير الجزاء. هذاك قال لك لا تقلق، ماشي قال لك يا عبد روح فقر روحك وحوس على الفقر وعيش في الفقر. هذا هو العقل اللي يقبلها هذه الكلمة هذه. قال لك لا تقلق، لازم تعبد ربي كما انت راك. ربي يعطيك مصيبة، لا ما تقلقش، راك في ملك الله. ربي يعطيك دراهم، ما تقلقش، راك في ملك الله. ربي يجعلك فقير، لا تقلق، انت راك في ملك الله. هذا هو المقصود تاع الانسان. الناس العاقلين هكذا فهموها، لكن العباد هذوما اللي حابين الشباب تاعنا يتوجهوا واحد الجهة ماشي مليحة، هما اللي يهضروا. خاطش علاش؟ خاطش كي هضر الشيخ رشيد قلقهم بزاف، فهمتني؟ قلقهم، الاكسجين نقص، ما قدروش يعيشوا معاه. وزيد كاين واحد الامور، واحد اللوبيات تسمى تنضربوا بزاف، فهمتنيش؟ على سبيل المثال بين قوسين، البارح كان المولود يا هكذا، سمعتوا محارق كيما موالف، نقصت بزاف، نقصت بزاف، نقصت. كاين واحد الجانب تاع الناس دراهم، راك تعرف هي مزيره شوية الحالة، بصح كاين جانب كبير، جانب توعوي خويا العزيز. دوك ال jeune هذا ومراك حكم انا مليون نروح نحرقها، انا شعل فيها نار ونرميها. ما كيقول السيد لا تقلق، نقول لا لا، نحب نعيش هكذا. هذا هو ال côté اللي ما لازمش نقلق فيه، يكون عندي دراهم ونرميهم ونحرقهم. كان جانب كبير تاع التوعية. التوعية هذه وين جات؟ كيما انتم هكذا، ربي يجزيكم خير الجزاء. ولا واحد فرصاكم جيتوا وحدكم، حابين تسمعوا، حابين تفهموا، حابين تلقاو حل لحياتكم، كيفاش الانسان يطراسي حياته. هذا هو المقصود من الدعاة كي يبداو يهضروا لكم على هذا الامر اللي لازم الانسان يفهمه. اما الناس اللي رايحين في la débauche هما اللي يقلقهم هذه الهضرة، هذا الكلام هدايا. كي تقولوا لا تقلق، يقول لك انا ما تحكيليش تقلق، حين اليوم قتلني، فهمني؟ لا لا، قتلني اليوم حيني غدوه. حوس هو غير على دراهم، يجي من السماء من الارض، ما بالوش كيفاش يجيو. ومن بعدك مسكين هو ça se peut خدمة ما كاش، قرايه ما كاش، شوية مشاكل في الدار، عنده هموم، عنده حوايج، عنده واحد les envies، عنده واحد ال programme حاب يديرو في حياته. يتحط مع التليفون هذا اللي هو الهم، ويشوف هذوك العباد اللي العميقين اللي يدير كاميرا ودار فيها ال 15، فهمتني؟ ولا ال 24، ال S 24، وانت تقول هذا واي، هذا فاريها يا محاينك، هذا فاريها. يقول لك زعما في la piscine، ماك زعما ركب طيارة، ماك زعما. وشبعونا بوليوود، شبعونا les films تاع هنوده. حقيقة والله شوف، الإشكال اللي وقع الآن هو الإعلام هدايا. الإعلام هذا أكثر من la drogue، أكثر من المخدرات. يقدر الإنسان يتحطم يتكسر هو غير في دارو قاعد يشوف، كي comparer روحه، يقارن روحه مع واش هو يشوف عند هذا الانسان هذا، يقول لك انا مانيش عايش كاع. بعد كي يخرج يشوف واش يحيط به، واش يدور به، كاع contre هو، يبدا يتحطم غير بشوية. تسمع انت jeune في عمره 20 سنة، هذا وين فتح عينيه للدنيا، مازال كاع ما شاف والو، فوق البلاد هذه ما فيها والو، البلاد هذه ما كان لا خدمة لا قدمه، البوطي ويلا سريع اش لمن استطاع. علاش كي يروح لتماك يقول لك naviguer انا؟ علاش انت اش كراح ما دخلتهاش يماك للدار يا رب العالي، خبزه ما جبتهاش، خبزه خبزه بعرق جبينك حليليه ما دخلتهاش لباباك ويماك، ما عاونتهمش حتى. Facture واحدة تاع تريسيتي ولا تاع الماء رحت خلصتها انت كصباح وضرباتك في راسك، قال انا كيفاش دائما ما تخلص الماء، دائما بابا يخلص الماء، روح naviguer على زماني انا ندير لهم cadeau زعما، cadeau زعما تاع 200 100 200، ما خممتلاش كاع. تخمم انت تروح من وراء البحار، زعما تروح من وراء البحار واش راح تلقى؟ تلقى يستناوك ب l'euro او جا او جا، ما يسحقوك جايتين، كي يشوفوك جاي يخلعوا، فهمني؟ كي يشوفوك هما، كي يشوفوك شتوهم كي يتحطوا في البحر كي يبداو يجريو، كيفاش هما يشوفوا فيهم شغل شواده شواده داخلين. شتو ولا ما شتوش؟ انت واش يرحم بابك واش يدير بك؟ هو حاصل في ازمه، حاصل في ازمه، اوروبا حاصله في ازمة كبيرة. دوك شوفوا فرنسا، شوفوا، فهمني، الناس يتهرب بلدان واحدة اخرى كاع يتيك. انت ما عندك حتى niveau تاع قرايه، la langue ما تهدرهاش، ما عندكش حاجة في يدك خدمه. دوك تقول لي انا شيخ انا حاب نروح، نقول لك روح، واش دير كي تروح؟ قول لي واش دير كي تروح؟ L'araignée ولاكوست تمساح وكاسكيطه وزعما تخلع ماش وزعما تروازيل وبنديل، ماشي على استعقال. ما يلقاش تماك، ما كاش ويتحومتك يعطيك بيتزا قال نطيطه باطل، تماك طق على من طاق تماك. نعم، شو نقول لك؟ ما كاش حقره، رحت انت وقيت ما كاش حقره تماك، نحاس يا محاينك ياكلك تماك، ما كاش رحمه ربي. معليش كي تخدم تخدم، حتى حنا تخدم حلال ت naviguer تاليت، حنا ماناش عايشين هنا، ما خدمناش هنايا. هاو الاشكال اللي واقع. انت شكون قال لك؟ شكون اللي قال لك؟ شكون؟ عندي واحد ولد حومه، عندنا واحد حومه او ساكن هنا على كل حال في هاد les environs، كان باللحيه هكذايا ودارهم كبيره، الدار الكبيرة دار باباه مع عمو، الورثة القسمة هكذايا، هما غاشي خاوه غاشي كبار وماشي مزوجين، حتى لقيناه بلا لحية. شوف الناس يتخمم كيفاش، شوف الرجال يتخمم على والديها على خاوتها، باش يروح منها يقطع البحر يكون هنا غير يتكيف، يولي بالبوتقه ويولي بالهيروين ويولي فهمني كيفاش، ويخدم غير la sauvette، غير السرقة وي agresser ويسرق في les magasins و les supérettes، ويروح يخدم المسروق ويبعث هنايا، فهمني كيفاش؟ على بالنا واش راهم عايشين تماك، الحرام في الحرام الا من رحم ربي، الا من رحم ربي. طلع فيزا تاع الانجليز وقلع، هو menuisier، هو في يديه لويز، شفت لويز؟ هادو هما اللي يخدموا في يدو لويز. راح ضرب 4 سنين، قال لي كان تسقسيني تقولي الانجليز كيش عامل، نقول لك والله ما نعرف، 13 15 ساعة وانا نجبد خدم البوندا وال réveil. قال لي نخدم نبعث للدار، ما تقوليش انا كاع يتيك. كي هبط شراو morceau تراب، طلعوا دار، خرجوا من ديك الدار باعوها وتهناو كاع يتيك. هذا صح انسان عنده عقل، هذا مشروع. علاش؟ خاطش عنده métier في يدو. انت دوك تقول لي هذا البلد ما كان والو حقره، كي تروح تماك واش تلقاها؟ يا نحاس ياكلك تماك يا محاينه. عباد تما ما يخافوش ربي تماك، تعرف كيفاش تماك ما كانش تمسخير، ماشي يقتلك شغل حاشاك شغل قط normal، ما دين لا من لا. وهذا الامر الانسان لابد عليه ان يفهم. اذا عندك نتايا عندك هدف ديرو، تروح تقرا، تروح تخدم وتولي ت naviguer، طلع المستوى تاعك يا خويا روح. بصح روح كيما نقولوا حنا بلا ما تخلينا نشدو كرشنا، او هنا غدوه ما كاشو راهو في chalutier تاع سردين تاع، فهمني كيفاش، 140 واحد كاع بالعين، حومه contre حومه، يلقاهم مرميين في البحر تاع ماك زعما ساعة غرقوا. انت زعما انت حبيت تروح ما تديش معاك les palmes زعما minimum ما يا سيدي معليش ما تديش معاك gilet sauvetage 100 متر مي داخل الفيستا تاعك، ما بالهمش كاع محربشين كامل. خاش عيط اسمع ركب يركبوا اللي في 12 يطلع في 50، كي يلحقوا تماك حومه ما حومه، على بالو بلي انت كره في الدراهم، انت في الدراهم، ضربوا ضرب يموتوا كاع في البحر. السلام عليكم ورحمة الله. وما يستناو كاين الجنة لتماك، وين كاين الجنة؟ يلحق ي naviguer 120 مليون باش يروح بالسارع، يدير كلش باش يلمها، يسرق فهمني، يخدم 120 مليون ما ت investi ش انت فيها، ما ت investi ش انا فيها 120 مليون. حنا كي نسمعوا 120 مليون سهلة جاتك على الخوا هكذاك. شكون فيكم عنده 120 مليون؟ يا خويا لو كان تروح تما عندك هدف. هذا الهدف الذي تسعى اليه. انت مشكلتك تشوف غير في الدنيا، مشكلتك غير الدنيا. قال لي والله غير اللي تشوفهم هابطين كاع بطوموبيلات الا من رحم ربي، الا من رحم ربي. location هذا كيفاش؟ ولا بو مدور هذا كيفاش؟ مدرح directement ولا يخدمك، تعرف، رفد منا وحطها منا ودي دي 12 حجره، فهمتني؟ ديها من فرنسا حتى في الالمان حتى فرنسا، ديها la Hollande ويا رايحة ويا خدم خدمة هكذاك. الاشكال اللي واقع حنايا، الشباب تاعنا اليوم رانا يحوس على هذا المفهوم تاع السعاده، كيفاش يتهنى. اولا انا دائما نقولها وكاع الناس تقولها، وحنا الحمد لله اننا مسلمين. اقرا خويا العزيز، اقرا نتايا على les joueurs، اقرا نتايا على الممثلين، اقرا les artistes، اقرا نتاع les stylistes، تلقى الانسان لاباس به، لاباس به، لاباس به، خلاص حياته يقتل روحه. تلقى الانسان معلق روحه، عنده les milliards، يخليها غير الكلب تاعو، يسيني كاع الكلب تاعو، يحط روحه ويروح. علاش؟ بصح ماشي زعما الدراهم يديروا السعاده، تتهنى يا اخ، يا اخ الغناء يجيب الهنا. يا اخي الغناء كي تكون بزاف عندك دراهم تولي مهني، صح ولا ماشي صح؟ لا لا، عندك بزاف دراهم تولي مهني. هو الاشكال، هذا هو الاشكال اللي وقع، هذا هو الاشكال. ها بزاف، كاين بزاف بزاف، كاين زعما نتبعوا شكون يقتل روحه، بزاف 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 بزاف. دائما كي نحكي لهم نقول لهم مثلا Yves Saint Laurent، هذا الاخر كاع يتي Yves Saint Laurent، ريحه، تعرفوا Yves Saint Laurent؟ 2008 قتل روحه. باش قتل روحه؟ ب l'opium، بالافيون، غير يبوح برك. هذا ما كان في البوقال هذاك يبوح، قال لهم jamais في حياتي عرفت السعاده. يدوروا به غير les top modèles، غير اللي تقول خوتها الدناي، خاطش هو styliste، هو داير اللبسه، يدير، فهمني، دراهمو ما يتحرقوش، وين يتحط كل شيء خالص. الاشكال اللي وقع لنا يا خاوتي، انا عشان نقول لكم انا هكذا، اني نقول لكم علاش رانا نسوفريو الان في واحد العفايس اللي هو هذا الهم هذا، يا هذا الوسائل التواصل الاجتماعي. كاين عباد حابين يعيشوكم واحد الفراغ، هذا الفراغ خيالي ما فيش في الواقع كاع، يتيك حاب يدخلك في واحد le monde تاع لو كان تروح لتماك يدل يسناوك في الدخلة تاع التراب هذاك، يعطوك جنسيه، يعطوك دراهم، تعود تلبس مليح، تعود. خويا العزيز، الا انت ما عندكش قرايه، انت ما عندكش ثقافه، الا انت ما عندكش métier في يدك، راح تولي عالة عليهم. فهمتني؟ فهمتنيش؟ تولي عالة عليهم. ورانا نشوفوا كاين بعض الناس هم يسقسيو مثلا العباد اللي تماك، كاين واحد العباد من بكري يروحوا زعما يحكم هذوك الحراقه ولا واش خو لاباس بخير، وتشوفهم كشي يهضروا مساكن. باقي انا ما شفتش انا واحد فيهم قال لي درت ديبلوم، هنري الحمد لله خدمت خدمة ما شاء الله، هي نخدم الحمد لله، راني رفدت والديا الحمد لله، راني شريت morceau تراب، فاش باش نخرج والديا من الغرقه اللي راهم فيها. ملي يحكيو اخويا انا خرجت زدت في البوطي وما نزيدش نعاودها، ولو كان نعاودها، فهمني. وخليك هذوك الناس اللي مانيش حاب نجبدهم دوكا باش ما نشخصنوش، نحب نعطيك انايا موضوع عام. انا علاش نقول لك هكذا اخويا العزيز؟ نقول لك هكذا خاطرش مسألة السعادة هي مسألة أنت تصنعها، أنت تديرها. ربي سبحانه وتعالى خيرك أنك مسلم، أحمد ربك على هذه النعمة الكبيرة. ما راكش تعبد أنت يا حجرة ولا شجرة ولا تعبد أنت صنم. وهي تاع مسلم هذه دور دور دور، ما قري أحيانا تضعف في قلبك، بصح دائما تفكرها، تفكر المولود، عرفت المولود، تفكر رمضان، تفكر العيد، تفكر الكباش، فاش هذا الامر هذا يحز في نفسك. وخطره واحد الشيخ حكى لنا على واحد ولد حومته، هذا شيخنا واحد حكى لنا على ولد حومته راح لفرنسا وعرف وحده قاوريه chrétienne نصرانية، قالت له نتزوجوا، قالها خلاص نتزوجوا، في بالو نتزوجوا ونديروا كوارات. قالت له شو نتزوجوا في l'église، يعني يكون الزواج تاعنا في الكنيسة. قالها خلاص ما كان حتى مشكل. قال لك هو داخل l'église كبيرة عمك ظلمه. حاله ظلمه. قال لك هو داخل يتفكر حومته، ال plomb، المحارق، اجاكس زمان. دوكا راهم بال spécial، فهمني، ولا الومنيوم. زمان كان l'Ajax، كان دوبوا ال batterie، دوبوا هذاك ال plomb تاع ال batterie وندخل داخل زالاميت هذاك ونطرطقوه بالمسامر. يتفكر محارق اللي يفوز معك، يتفكر الشوربه، المتوم، البوراك، صلاة التراويح العشيه، يتفكر صلاة الجمعه. وداخل l'église، داخل l'église اش داخل، يتفكر يامات يماه تصلي، باباه. بوك وصل قدام ال pape، بدا حكمته هذيك الوحش، حكموا الوحش. الوحش ماشي البلاد، هو الوحش لدينو. قدام pape بدا يعيط الله اكبر، قال يعيط الله اكبر، عاود خرج من تماك وراح. يعني على جال متاع الدنيا تبدل دينك، تبيع بلادك، تسب كاع الناس. المشكلة ما راهوش في الناس، المشكلة راهو فيك انت، انت اللي عطال بطال، انت اللي قاعد مربع يدك وتسنى السماء تمطر عليك ذهبا. حب اليوم تفتح عينك ترفه باي وسيله، هذا خطا اخويا العزيز. كل واحد الرزق تاعو مكتوب ولازم تسبب له. باش تسبب له بطريق الخير. علاش عليا انا باش ندخل دراهم نبيع ونشري في دواء؟ علاش؟ علاش اخي الكريم؟ تولي سوسة في الحومه، الناس قاعد تلعن فيك، الناس قاعد تكرهك في الحومه، على بالهم باللي انت انسان ماشي مليح، انت يا انسان افسدت شباب هذا الحي. على جالك انت فلان ضرب فلان بموس، على جالك انت فلان حبس قلبها، على جالك انت يا فلان تعوق. علاش هذه؟ علاش ماشي انا كي يدكوا الناس يقولوا الله يبارك يرحم هذاك الكرشي جابته باباه، ما شاء الله وليدو هذاك. علاش عليا هكذا؟ بصح انت اللي خيرت هذا الطريق، طريق العوجه انت اللي خيرتها. علاش؟ لانك تبحث عن ماذا؟ تبحث عن حاجة اسمها السعاده. والسعادة فاش تراها؟ تراها لازم تكون عندك البوطه. تقول انت بالله عليك، بالله عليك انت سعيد؟ لا ماشي سعيد. علاش العشية تروح boîte de nuit، حاشاكم وحاشا قدركم، هاد وجوه طيبه، روح الكباري. زمان au moins شوية رجله يبرحوا على نساء، دوكا على المخنثين يا محاينك. صح لا ماشي صح؟ لا لا كذبوني يقول لك غلط. دوكا الهضرة بالشيوخ، الشيخ فلان والشيخ فلان معمر كاع سلسلة تاع الذهب خواتم، ويجي هذاك يرمي عليه في دراهم. هذه هكا، هذه الحياة اللي انت تحوس عليها، هذه الحياة اللي تشوفها انت باللي واعره. يرقد نهار، ينوض 3 تاع العشية ولا 4، عينه كاع يتكحوله، خشاشيه كامل وهو ينقي في نيفو، فهمني، ينطواي فيه، لابسين نوادر، والعشيه على بالك وين يدور. الحياة تبحث عنها، هذه الحياة السعيدة اللي تبحث عنها. حياة الظلمة من الظلمه، من الدار للبار، هذه الحياة اللي تبحث عنها. هذه حياة الضنكه، هذه الحياة الظلمة تدخل فيها انت، اقسم بالله اذا خرجت الا ان يشاء ربي، خاصة مع المخدرات الجدد تدخل فيها la débauche directe ولا عزيز directe. واللي يحب لك الخير في هاد الناس هو اللي يقول لك خويا العزيز اختك ما الطريق، كيما يديروا الجمعية هادو ربي يجزيهم خير الجزاء. خويا العزيز روح تهلا في والديك، خويا العزيز تهلا في صحتك، روح دير sport اخي الكريم، روح naviguer لازمك بيع وشري، هذه تجارة مع الله جل في علاه، ما تعرفش كاع كيفاش انسان بدا شوية حتى ربي يفتح عليه. روح خويا العزيز كمل قرايتك، انت انسان ذكي جدا. كاين والله غير شفنا ناس غير اذكياء ما سعفهمش واحد الامر في حياتهم كانوا يقراو، جاهم مشاكل في الدار، ما كاش باباه ماشي لاحق، لازم يخرج يخدم، ما كاش كيفاش يشري صباط، ما كاش كيفاش يشري cartable. تلقاه ذكي خويا العزيز، ذكي جدا. القراية هذه القراية يطير معاها، لكن ما قدرش، ما لحقش. يا اخي الكريم يجيك مرحلة عاود استأنف الدراسة تاعك، استأنف. علاه انت ماشي تكون لازم يكون عندك مستوى اخي الكريم، مستوى ثقافي سهل، مستوى ثقافي سهل. ب correspondance تقرا، خرجت السنة السادسة السابعة الثامنة تعاود تستأنف الدراسة تاعك وتقرا. خاطر الشعب حقار، ما يكون عندك دراهم لا بس بك. هذا الشعب الا يشاء ربي حقار ومحقور. يقول لك يا اخو لا باس به، صح يقولوا الاخر، يقولوا الله ما عنده والو في راسه، بغل حاشاكم، يقولوا niveau zéro. هذا. وين تحط يلقى لك حاجه. فهمتني ما فهمتنيش؟ علاه انت ما تشغلش نفسك بما يصلحها؟ خوتي في الله، انايا مانيش نجي شغل انا حاب نخطب معاكم، فهمتني؟ نخطب عليكم ولا انا حاب تجاوبوا مع كلامي والله. علاش؟ خاطر دوك رانا نسوفريو مع الشباب، رانا نسوفريو معاهم. انتوما جيل، واحد الجيل جديد، زعما زمان، حنا زمان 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 زمان، انا كي نشوف ناس كبار كانوا يشربوا، كانوا يزطلوا maximum، واللي يشرب حيط حيط كي يدخل الدار ما يديش الهول، واللي يزطل زي هذوك يزطلوا هذيك البنينه تاع حسن اللي او جا حسن وشرب المصة زمان كانت، فهمني، كانت بالطابع تاع حسن ثاني، بعد ما ياكلوا ويشربوا تبناجي. خويا العزيز، الدواء تاع اللي امراض السرطان، تاع ليريكا مثلا، ليريكا انسان اللي خلاص la morphine ما تمشيش فيه، بعيد الشر علينا وعليكم. السرطان كي ياكل الانسان، الوجع هذاك ما يعلم به الا الله، لازم يعطوا له حاجة مخدره باش تحبس له ذاك الوجع، يعطوا له مورفين، يعطوا له ليريكا، يعطوا له. يجي انسان بعقله هكذايا بحال هكا مسنتين، يشري حبه، هو بعقله حاب يهبل. قال لي واحد، واش قال لي؟ قال لي انا مقنع روحي باللي انايا ناكلها، انا بعقلي ناكلها باش نهبل، باش كي نهبل نولي بعقلي. راك t'imagines؟ قلت له هذه سبينوزا ويحل فيها يا محايل، فيلسوف عظيم نتايا. انا بعقلي ناكلها باش نهبل، كي نهبل نولي بعقلي، نخمم logique، قايل عندهم شي normal في الطريق، ما عنديش مشاكل. يعني تخيل انت، انا غير كيما انا والشيخ حاكمين واحد بالبوجقه، ضرب ثلاث نفيسات برك. راك تعرفوا البوجقه هذيك؟ الله يعافينا ويعافيكم. تعجبني كي زعما نقول عارفوا هو مريح على بالو كاع هذيك، هذيك هي لي مالف نتاع، فهمني، هذيك هي بالقرعة بالتي، فهمني كيفاش؟ واش يعيطوا لها المغاربه؟ واش يعيطوا لها؟ قرعه. لا لا، ما يعطاش القرعه، لا لا، يعطوا لها البوفه، فهمتني؟ فهمتني، يحكموا الكراك اللي هو هيروين الفقراء، بالكراك ويحطوه في الالومنيوم ويديروا له واحد العفايس، ما نقول لكمش دوكا باش ما ديروهاش، ويبدا سيدي ديبوع ديبوع، قال لي ويدخل في عالم اخر كاع، ينسى باش ينسى، واش ينسى؟ ما بالناش واش ينسى. في عمره 20 سنة قال لك انا شبعت من الدنيا، بس كاع ما شفت والو يا محاينك. 20 سنة شبعت من الدنيا، ما شبعت انت، ما عندك والو، انت مازال كاع ما شفت، حل عينك كاع ما حليت، مازال الحليب تاع يماك في سنانك. ومن بعد كي يلحق واحد يقول يا تعال اروح اقعد شو نعطيك جديد، وشو الاخرى كاع يتيه الفليكسي. فليكسي قال لك يا محاينك، وشو الفليكسي؟ انا طايحك تعرف فليكسي، فليكسي لك جيزي كدايا غاوة قليل. لا واش فليكسي يا حباب؟ خلاص ولينا اكثر من امريكا. والله يا خوتي غير هذا الشيء كي نتفكر انايا كنت نشوفها غير في les films تاع امريكان، غير هوليوود هذا، فهمني؟ زعما يدخلوا هذوك la mafia ودا ساتم ومنا والاخر فوق الطابله يسطر انا في الطبسي هذاك ويسطر خيط مور خيط، فهمتني؟ زعما غير حنا شنو هذه فرينه sucre glace، فهمتني؟ jamais شفنا هذه في الجزائر. هذه المخير زمان كان يزطل، المخير كاع يتيه كانوا يزطلوا يشربوا يمشيو حياة حياة، ما يديروش كاع الهول في الحومه كاع. الحق انت انسان انت باش يديرها في راسو يفليكسي له ب la seringue، ينحي له شوية من الدم تاعو كي تكون الدور، ينحي له من الدم وينجكتي له في الدم، يمحي السيدا، ال cancer، الخماج، كلش normal، هاتي يلصق وخلاص. معك انسان عاقل ياكل الماكلة تاع المرض يا اخي كريم، معليش على الاقل يتحرك شوية قلبك، روح هبط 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 مصلحة امراض السرطان تحت مصطفى باشا ولا بني مسوس، ولا روح شوف، روح شوف كيفاش راهم يسوفريو يا محاينك، وقف تماك وشوف. قال يا ربي والله الحمد لله عطيتني هاد الصحة هذه، بصح انايا راني حاب هاد الصحة نولي اكثر من هادوما، ناكل في الدواء تاعهم باش نولي اكثر منهم. يقول لك ننسى، واش تنسى؟ واش تنسى؟ قول لي واش تنسى؟ واش عشت باش تنسى؟ هذا هو الاشكال اللي وقع لنا الان. لهذا احنا دائما كي نبهوكم هكذايا، هذا رحمه، هذا رحمه تاع ربي. نقدر ما نعطيكش دراهم خويا العزيز، نقدر ما نعطيكش بعض الحلول لبعض مشاكلك، نقدر ما نعطيكش بعض الحلول لبعض مشاكلك، بصح نفهمك باللي مفهوم السعادة اللي كنت دايرها في راسك ماشي هذاك هو المفهوم خويا العزيز. الحمد لله تعرفوا واد فاميليا، جيرانكم، من فاميلتكم، من صحابكم، خاطيهم كاع الطريق العوجه هذه وناجحين في حياتهم، الحمد لله ناجحين في حياتهم. علاش انت ما تكونش كيما هو؟ واش خصك يا خويا؟ ولد 9 شهور وانت ولد 9 شهور. لكن اعظم شيء يعينك على هذا الامر هو الاعتصام بالله. شد في ربي، شدوا في ربي سبحانه وتعالى. كي تشد في ربي سبحانه وتعالى معناتها تطلب منه: يا ربي انا العبد الضعيف ما نقدرش. كيما قال لي واحد، قال لي: يا شيخ دائما rechuter. معليش ت rechuter، تسيي وتولي لربي. لازم الشدة في الله، شد في ربي سبحانه وتعالى. اعظم شيء هو الصلاه. كي عيط لكم الجامع لا ما تروحوش تصلي، علاش؟ واش قاعد دير؟ قول لي، ما راك خدام لا في دين ولا في دنيا. على الاقل يا اخي ربح حسنات مع الله سبحانه وتعالى. تعطي له حقه ويعطيك حقك. اعطي له حقه، استقيم على طاعة الله جل في علاه. واش راك حايب؟ حايب انت كي تموت تموت جيفه؟ surtout الصلاه، الصلاة صله بينك وبين الله. هاو الفرق بيننا وبين الكفار، عندهم كل شيء بصح ما عندهمش صله مع الله. فهمتني؟ فهمتنيش؟ يحوسوا على واحد الهرمون يجيهم في ال corps يسموه دوبامين، هرمون السعاده. علاش هو لازم يسعد؟ لانه ما عندوش صله مع الله. هو داير باللي الدنيا هذه كل ما تفتح لك كل ما تجيك سعاده. هذا غلط. لهذا مثلا تلقاهم كاع pro 15، فهمني، او خارج ال 16 يا اخ، او خارج ال 16 كاع يديروا la chaîne، يحوس على هذيك الحاجة شغل يا جديده، فتحتوا الباطا واش كاين؟ فهمني كيفاش؟ هذيك الدهشة هذيك باش يطلع هذاك ال degré تاع السعادة في قلبه. احنا لا لا اخويا العزيز، الا بذكر الله تطمئن القلوب. ما قلتلكش انا عندك دراهم ما تشريش pro 16 ولا، فهمني، ما تشريش iPhone 16 ولا ما تخوش. جماعة لا تقلق، هذا راه خويا العزيز بياش، كل مليح، روح حوس، دير كاع حاجة اللي يحبها ربي وتلقى فيها راحتك، لكن ما تعصيش الله. علاش لازم تعيش حياة المعصيه؟ علاش لازم انايا باش نسعد لازم كي نروح ندير الحاجة اللي ماشي مليحه، نقول الحاجة اللي ماشي مليحه، ندير الحاجة اللي ماشي مليحة باش نحس روحي باللي انا عشت؟ ما عشتش انت، راك ترمي في روحك في البحر، راك تغرق، انت غير تغرق وانت ماكش تشعر. اول حاجة هو الصلاه، الصلاة خويا العزيز، الصلاة صلة بينك وبين الله. ما تقول لي شوف لا راني دايرها، لا في راسي، لا مانيش موضي، لا والو خويا العزيز. هكاش تروح بيت الوضوء، بيت الوضوء انا سخانه شويه، ارمي على روحك زوج طاسات وروح تدخل تصلي خويا العزيز. ما عندكش دوش في الدار، كاين دوش برا. ما تلقاش لنفسك العذر، خاصة في الصلاة. كاين ناس راهم يروحوا جيفة، راهم يروحوا جيفة جيفة جيفة. شفت الكبش كي يطيح لك من troisième étage في العيد تاكلو؟ يروح جيفة هكذا، يروح جيفة، يروح جيفة. ما كيجيو الحومة يقول لك الله فلان مات نصليو عليه. شكون نصلي عليه؟ يصلوا على الجيفة، صحابو اللي يدوروا معاه الجيفة، يصليو على الجيفة هذه. لا صلاو عليه، يسناو اخينا وجا وجا اخينا، اخينا غسلوا، اخينا صلي عليه، اخينا تدفنوا، هما قاعدين كاع يشوفوا فيه رايح جيفه. شكون يستغفر لك نتايا؟ طيب كيفاش تقابل الله وانت من غير صلاة؟ كيفاش تقابل الله وانت ما اديتش الحق تاعو؟ خاصة الصلاة اول ما يحاسب عليه العبد. صلي خويا. انا واحد الكلمة وواحد الجايحين، جايحين هذوك اللي الجايحين اللي قالوا لا تقلق، كيف كيف هذو كي يقولوا ما انا les jeunes تاعنا صلي ودير كلش. واش يقول لك؟ ثم انت تحل لهم ما حرم الله. اخي وبا يا اخي حابس يا انا هذا اللي نسلكو. هذا الانسان هذا يا لازم يدير عفسه، راهو مبلي بعفسه يا اخي. malgré انت في الابتلاء ما تخليش صلاتك. الصلاة، الصلاة لا يمنعها أي ذنب. وكي تصلي ربي سبحانه وتعالى وتستقيم على طاعة الله، ربي يعاونك على هذاك الذنب تخرج منه. يجي واحد الجايحين، تما انت تقول لهم باللي ديروا واش تحبوا. علاش؟ هاد العباد اللي عايشين في عالم اخر، ماهوش عايش مع مجتمع تاع الشباب. انا كي نقول لك صلي ودير كلش ماشي معناتها احل لك ما حرم الله. على بالي بلاك مبلي، صعيبة باش تتنحى، صعيبة باش تخرج من هذاك الابتلاء، بصح معليش بالك يجي الشيطان. بالك يجيك الشيطان ويقول لك تسمى كيفاش انت مقبل كنت كذا وكذا، زعما دوك راح تصلي ودوك معليش، قول له ايه ندير هادي ونروح نصلي، صلاتي ما نخليهاش، صلاتي ما عندهاش علاقة بيني وبين مولاي، نصلي. هذا هو الاشكال اللي وقع عندنا اليوم.